السلام شباب. فضيحة تهز المغرب بسبب أداة تيليبوكس، تسريبات ملفات لسناب شات. تعمدت نحط هاد الصورة هادي باش نقول لكم بأن للأسف الشديد أن التسريبات كاينين، باش ما نبقاوش نكذبوا على الناس، ولا كاينين هاد التسريبات، كاينين وفيديوهات جداد ونتاع التطبيق ديال سناب شات. والإشارة كاينش غير فيديوهات ديال مغربيات، حتى جزائريات وتونسيات و و و هذا هو اللي كاين. غير للإشارة، بنادم فقد السيطرة ملي راغب أمين هضر على أكبر تسريب ديال الصور مغربيات وجزائريات و و و في التاريخ. علاش؟ واش راغب أمين ارتكب واحد الغلط بحكم الشهرة ديالو، بحكم القيمة ديالو، بحكم أنه شهر هاد التسريبات كثر وكثر؟ هادشي اللي غادي نعرفو. والمهم عندنا هو كيفاش نقدروا نوصلوا لهاد التسريبات، كيفاش ندخلوا لهاد التطبيق ديال التيليبوكس، وهاد التطبيق ديال التيليبوكس واش vrai فيه تسريبات ولا ما فيش، واش امن واش ماشي امن، واش المهم غادي هادشي كامل غادي نشوفوه في هاد الفيديو هذا. المهم للاسف التيليبوكس فيه تسريبات، انا اختصرت لكم فيه تسريبات. اللي بغى يشوف هاد الفيديوهات ممكن يتيليشارجي هاد التيليبوكس ويكتشف مع راسو. بحال دابا غير هذا dossier واحد ها شنو فيه، فيه 834 image و 615 فيديو. انا تعمدت نضرب عليه، وداك الصور اللي كدا راني غطيتها باش ما يبانوش. هادو هو اللي كاين. هادو les dossiers مسميين كاع: غيتا كازا، عزيزة مراكش، سعاد كازا، رقية كازا، رحيمة مراكش، حفيظة سطات، حبيبة كازا، توريا قنيطرة، ميرا، وزيد وزيد. هادو غير ديال المغرب. دابا لا بغينا نتيليشارجيو هاد التطبيق ديال تيليبوكس، كنمشيو بعدا قبل غادي ندخلو لهاد الملفات باش تعرفوهم كاينين. ها هما تيليبوكس، ها هما فضائح بنات عربيات، عربيات ماشي غير مغربيات، عربيات. شكون هو العربيات؟ المغرب، الجزائر، تونس، ليبيا، مصر. ها الملفات هما هادو، ها هادو هما الملفات، هادو هما الملفات، هما هادو. داكشي كتير، راه ما تفرج. كيفاش ممكن اننا نوصلو لهاد التطبيق؟ سهل. في كنمشيو لبلاي ستور، هو هذا. انا بحثت عليه قبل ما ندير الفيديو. كنديرو تيليبوكس، تيليبوكس، كندخلو. هذا هو، هذا هو الرمز ديالو، اللوغو ديالو معروف. شحال ديال les avis والاراء ديال الناس؟ 20 K. التطبيق كي فيه 32 ميغا او ME voilà. شحال العمر ديالو؟ اكثر من 3 سنين، اكثر من 3 ans. وشحال ديال الناس تيليشارجاوه؟ اكثر من 5 ديال المليون، plus de 5 millions téléchargements، 5 ديال المليون، اكثر من 5 ديال المليون تيليشارجاو. donc التطبيق شيء ما قديم ماشي جديد، غير هو دابا تشهر اكثر واكثر في هاد 2024. بغينا نانستاليوه، سهل، تك كنكليكيو هنا وكيتانستالي لنا في التليفون ديالنا. ولكن قبل، هذا هو الموضوع، هذا هو علاش درت هاد الفيديو هذا، باش ننصحكم، باش نبين لكم. لا أدعو أحدا إلى. انه يمشي لهاد التسريبات. نعم، غير باش نبين لكم ونوعيكم، هاد التطبيق هذا فيه تسريبات، فيه الفيديوهات، فيه الصور موجودين، داكشي جديد. باش ما نقولكمش واحد لا ما كاينش، كاين، ولكن لا ادعو احدا انه ينزل هاد التطبيق هذا. علاش؟ لانه entre parenthèses، غير كمل براسك، هذا هو اللي كاين. حتى اللي رديتو البال، حتى note et avis 2.2، ما عطينوش النجوم كتار، ما عطينوش كاع، أغلبية 1 1، الحصيلة 2.2، حصيلة mauvais résultat، حصيلة ناقصة بزاف. Donc étoile 5، donc 2.2 على، donc هذا كيبين بأن الناس جربوه جربوه. ما هيا اش كندير، هذا اللي كاين. Donc ما كنصح حتى شي واحد انه يتيليشارجي. علاش؟ حيت لا تيليشارجيتي هاد التطبيق هذا غتعطيه الصلاحية انه يدوز لك ال stockage ديالك، يدوز لك الصور ديالك، يدوز لك الفيديوهات ديالك، يهز لك داكشي اللي بغا يهزو غادي يهزو، وغادي تولي انت ضحية، وغادي تولي انت أضحوكة. باغي تدخل تشوف وتكتشف وتتفرج، غيزقوا الناس حتى هما كيتفرجوا فيك وكيضحكوا عليك. الا كانت عندك شي حوايج في ال paramètres، في الريبرتوار ديالك، وفي ال paramètres عندك، donc غادي يهزها لك. باش تعرفوا، باش نبين لكم، donc نمشيو ال paramètres، voilà، غنمشيو التطبيقات، مشينا للتطبيقات، غنمشيو l'application et par exemple، غير مثال معين، اي مثال بسيط، غنمشيو مثلا شنو هنا؟ Glovo هنا InShot، نمشيو انستغرام، نمشيو InShot. InShot التطبيق ديال المونتاج و ديال les vidéos، تطبيق زوين. هنا autoriser ديال microphone، autoriser ديال stockage، حيث كتخدم به باش دير المونتاج والمسائل بالتطبيق. Donc هنا في هاد التطبيق ديال هذا غتعطيه انه l'autoriser ال stockage اللي فيه les vidéos ديالك والصور ديالك وزيد وزيد. Donc نتمنى ان ال message يكون وصل bien reçu، وتبارك الله عليكم. والفضيحة راه كاينة، و vraiment كاينين هاد التسريبات ديال هاد الملفات سناب شات في التطبيق ديال تيليبوكس، mais لا أنصح. السلام عليكم.